واش الدراري، ça va؟ كلشي هو هداك. واحد ال vlog جديد عاوتاني، ناري عاوتاني. اليوم الساط غنديرو واحد ال plan بشكال. اش هداك؟ Crunch Fitness، la salle. غندخلو نضربو فيه شي حصه، غنشوفو كيفاش داير ال plan، كيفاش داير la salle في ميريكان، كيفاش الهيت. المهم ها هو اللوغو ديالهم اللي ما كانش كيبان في الكاميرا حيت بعيد شويه، هو هذا. Crunch Fitness. نزيدكم واحد المعلومه، هادي نيت فيها اللور هاد ال plan، هاد اللعيبة زوينه. الا كان شي واحد عنده شي salle في المغرب وشاف هاد الفيديو يطبق، راه زوينه. ال code-barres كيديروا في ال design ديال اللوغو ديال ال plan ديالو هو باش كيتحل الباب. دابا هاديك كدير هذيك الطيط كيتحل الباب، يعني كتخلص دوك البلانات من هنايا. صافي نضربوا شي حصه، يلا ندخلوا. هاي اللعيبة اللي قلت لكم ديال الصور الدراري، عندك هاد اللوغو كديرو في هاد ال plan هذا كيتحل الباب. لا ما درتيش راه ما غاديش يتحل لك الباب، غنسى. المهم عندك كتدخل la salle، اول حاجة عندك هي ال réception. هنا كتكون واحد اختنا اللي هي مخدامه هنا، هي اللي كتقيد عندها البلانات، les machines ديال الجري، داكشي qualité ناضيه. هادشي كامل matériel ديال الجري الدراري. المهم عندك هادو كنت كنشوفهم في انستغرام شحال هادي. شوف كنتي باطرين فخاد هادو special. عندك هاد البلاصة ديال ال cardio حتى هي بلايص ناضيين هنا، كنتي كتبغي تخدم داكشي ديالك، الطرق ديالك، غتلقى كاع داكشي câblé والعيبات. عرفتي دابا ندخل نبدل وانا معاكم. مزيانه ملي مكاين حتى واحد نقدروا نصوروا ندويو شويه. Hey man, how you doing? It's a camera. It's a camera. Camera, huh? Yeah, it's a GoPro. بالنسبة للثمن ديال la salle الدراري هو 12.99، يعني تقريبا 13 دولار في الشهر. هذا هو الثمن. يلا نبدلو انا معكم. انا راه اكبر معكاز، راه كنبان لكم خبره اولاد، والله حتى كنترينا مرة في شحال هاد الشهر كامل، ثاني مرة كنجي فيه والله. سخنوا الدراوه من الاولين، العنق شوية باش ما درناش، صافي نضربوا الصدر، حصة خفيفة. شوفوا la salle نتوما كيفاش داير، دوزو حصة كاملين وكل يمشي في حالاته. بارك ما تسخيناش، نزيدو نسخنو شوية بالبارة. نصيحة للدراري ديما تبغي تبدا سخن بالخاوي غتولي لا عقل، فهمتيني؟ لا الوزن ديال البارة كافي شكون يلاه بادي الحصة، خاصة كنتي بحالي كتجي مرة مرة ولا كنتي يلاه بادي، فهمتيني؟ مرة خاوي في الأول، من بعد غادي وكتزيد على حساب الجهد ديالك. دابا واحد 15 نقطة وحنا معاكم. العلوي من الصدر. شوف صافي. Girls be sitting down. هاي نحط الكاميرا هنا، نقول لكم شنو طرا. ضربنا الصدر كامل، ثلاثة السيريات لكل خدمة كيف ما شفتوها، الصدر ثلاثة السيريات لكل خدمة. كل مرة كنزيد نتقل، كل وحدة كل série كنخدم فيه 15 points. صافي بالزربة كما قلت لكم، انا راه ماشي بزاف باش كنخدم حيت ما كنجيش بزاف، داكشي علاش يعني ال muscle ضعيف شويه. صافي وغنسالي بهاد الخدمة هادي. انا نوريكم هاد ال machine كتعجبني، كتخدم لك هنا الوسط ناضيه. صراحة عمري لقيت بحال هاد ال machine في المغرب في les salles، واخا كتمشي لداك City Club وسميتو اولاش. المهم شوف هاد ال machine علاش كنقول زوين، كتكونترولها كيف ما بغيتي. السي على plan ما بغيتي كاين ولا ما كاينش. واخا ما كنجيش la salle، 10 النقاط ديالي باقي كنجبدهم في البار. واخا ما كنترينوش باقي ما يدار ياك. يلا نضربو شوية ال cardio، بارك علينا. عيت حصة خفيفة ظريفة احسن من والو ياك. يلا.